mes amours ان شاء الله تكونوا بخير. درت هذا الفيديو باسكو دومونداوه مني بزاف تاع شيرات، قالوا لي ريم كي توجدي لا فاليز تاعك تاع السبيطار بارطاجيها معنا. الوغ فيو كو مازال ما وجدتش كلش خاص كالكو تروك مي بون زعما المهم اللي عليه الشي راه واجد وصوالح راهم واجدين وفوالا. ان شاء الله غير ربي يجيب لي الساعه سهله وراني غير خمم راني خمم غتمشي سهله مي بون الله يسمح لنا بالوالدين. شوفوا وراني كاني نبان سمينه راني نبان سمينه. المهم ما تاكدوش عليا انا اكدوا على الصوالح اللي في قد ظهره صح. المهم نبداو بهذه اللي ديجا وريتها لكم هي بنتي صح. هاكا ماشي دو ريان. قلت لكم هذه هنايا كونسيي يقول لك باللي زعما مليحه للبيبي يكون نوفوني كي بوجي وكاع زعما كوفيرتات غمه. يقول لك فوميو هادي زعما ميم تي ترقدي ولا تسهي على الغريان ولا مسكين يبوجي يعرفش يطلع على روحه حاجه مسكين بعيد شر تصرا لك حاجه. راه هادي مليحه ميم كي تخرجوه هيتو شوفي غايه وتعجب. المهم شريت هادي مش عارفه كاع كي نبدا لكم باسكو كلشي راه الربجه راهي هنا. الفيديو غادي اسيي باش ما نطولش بزاف. عندكم تاعي تاع بنوتي وتاعي ولا منش عارف كي ندير. المهم هادو وحده نعرفها نصحتني بيهم قالت لي سرابيت مش عارف. المهم دي بافيت هما يقول لك هنا غسل قبل الايتيليزاسيون. انا ما عندي ما نغسل عشاني غاسله قش. هي هاد السرابيت زعما كيما دي بافيت وكذا. المهم مسمينهم دي بافيت مي سرابيت زعما حنا نقولوا هكا باش تمسحي الغريان هكا ما تحسيش يقلص ولا كيما كنت تشوفوا تجي فيها 3. لو هذه انا شيتها من اكسيون ماشي غاليه انا هو كاع ماشي غالي. نوريكم من بعد سكر. الوغ هذه شريتها كوفيرتا شابه لي صغيره تبار ديتها مي راني دايه كوفيرتا واحده اخرى. المهم مانيش عارفه كاع تقول اون ديغي لا بروميير فوا نولد شو راني شويه هكا مودره زعما. المهم هذه كوفيرتا بصح صغيره نحلها تجي كاري هكا صغيره فيها ودنين باش تصمت باش تسمع. شريت هادو دي بافيت عجبوني عجبتني لا كولور تاعها جاي صومو. هادو 3 هادو شيتهم من كيابي مانيش غالطه. نورمالمون شيتهم من كيابي مانيش غالطه. المهم مانيش عاقله مشيتهم 6 وهذه كوفيرتا زعما جايه مع هذه زعما اسورتي. هي كوفيرتها وهذه زعما بوشيت تاع كوفيرتا دخلوا فيها كوفيرتا. لو ان شاء الله الى ربي وصلني لهذاك النهار باذنه راني موجدت لها لا توني تاع الخرجه اللي نخرجها بالسبيطار. الوغ هنا راني مستفه دايره غير لا توني اللي نخرجها بها من السبيطار ان شاء الله. شريت لها هذا اون فلور وجاي حامي من الداخل قطن دو. الوغ وشريت لها هاد لو جيلي مع هذا اونسومبل كيما راه شريته من اوركسترا كان يدير 37.99 انا شريته 18.99 باسكو عندي لا كارت معاهم. هذا شريت لها هاد البوني زعما على حسب لا كولور تاعها مي هذا بري تاعه وحده ماشي لونسومبل بلا بوني. دونك هذا خلصته 7.49 اوليو 14.99. شوفوا كي شباب يعجب ان شاء الله غيتيها ميتيهاش كبير بالي شويه. هادو تقاشير كنت كاميري بورطاب وحدها طفى ما فهمتش على هنا. المهم هادو تقاشير زعما مع تاع لا توني تاع الخرجه وهادي بافيت وحده اخرى شغل كاع الزياده خليتهم هنا صافي دايره هنا لي بافيت. هادي راه يقول لي وحده الراس ما نديهاش زعما نخليها هنا صغيره نديها. هي ندي لها هكا وحده نديرهم كاع هنا 3
اون سي جامي خاطر عريان صغير ما نعرفوش كاع اش يدير. الوغ هادي هنا وهادي هنا منا كملنا. افون لا نروح نوريكم القش نقزوا لي برودوي. الوغ ميوسيلا سي لا ميور مارك يوتيليزيتها في بنتي عجبتني بزاف. باغ كونطخ لينيمون انا جو لي جامي تيستي، كنت ندير واحد لا مارك وشابه بزاف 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 كنت نشريها من لو كلير نسيت اسمها. المهم لو كان كاش نهار نروح راني نصورها لكم شريط ونوريها لكم باش تستفادوا. زعما اللي عنده دراهم ما يكونوا قلاليتو تشري حاجه تاني، ما تشريش حاجه غاليه تشري حاجه رخيصه. بصح هذه زعما شويه مي زعما ماشي غاليه مي زعما حنا نقولوا شويه من لا فارماسي. الوغ شريت هذا لينيمون اللي نمسح به للبيبي، نقي له به البيبي ومصنوع بالويل دوليف. الوغ ميم كي يكون لونفون يكون طايب ولا الوغ يسولاجيه خاطش على هذاك الزيت كيما حنا نقولوا فيه كي الزيت هكا البرودوي من فيه الويل دوليف الى كيما حنا نقولوا كيف فهمكم باش لي فيس تاع البيبي وكاع ما يشربش حاشاكم هذاك بيبي تاعه وكاع. ايا لو تدخل ديريكت في لاكوش ولي فيس تاعه توجور ناشفين باش ما يطيبش. ايا مهم ان شاء الله تكونوا فهمتوا. مانيش باغيه نطول الفيديو. شريت لها شامبوان. الوغ شريت فورما هنا هادوك شريتهم كبار شغل هاد 3 تروك لقيتهم بروموسيون مي راجلي هو راح شرا وغلط. المهم شو ولا ماما Ça va toi? Ça va moi oui. هاي قلت لكم غلط جاب لي معليش فورما صغيره ماشي خساره نديها معايا للسبيطار. ميم سي هنا زعما في السبيطار ما غاديش يوتيليزي دي برودوي مي صافي ديجا بريسك 4 ملي ولدت. لو ما نعرفش الا توجور راه لونسيان سيستيم ولا تبدل ولا ما. المهم واحد يدي صوالحها معاه ويكون هاني. هادو مين غادي يوتيليزيهم من الفوق صافي ما نهودهمش معايا لا صال داكوشمون غادي نخليهم هنا. من الاحسن تكون عندكم اون تروس ديروا فيها الصوالح تاع البيبي. مي انا ما غاديش نشري هاد لا تروس حتى كي نبغي نروح للبلاد ان شاء الله نشريها باش نلم الصوالح تاع بنتي باش ما نغبنش في الباطو ولا في الطياره ولا اي ما نغبنش يكونوا صوالح حوايجي. الوغ غادي هادو نديرهم غير هنايا في كاش قمت ندخلهم. ديجا ما عنديش بلاص. شريت لها هاد لا بروس هادي يا فيها مرايه هذا وني نشوف مرايه من لو كلير هذا وراني نشوف لي موا غير فتها. المهم مشيت لها هادي بروس من لو كلير افيك ميغوار والله ما شفتها انا عجبتني لا كولور. وشريت لها هادو دي كاري دو كوطون ايا كيما حنا نقولوا نيتيليزي فيهم هاد لينيمون هذا صافي نبزط هكا ونمسح خير من لي لانجيت شيرت. الوغ اللي ما تعرفش اول مره انا تاني ما كنتش نعرف وعلموني اللي ما تعرفش اول مره باغيه تزيد ان شاء الله ننصحها باللينيمون خير من لي لانجيت شيرت. لونفون مادام صغير بعدوا عليه هاد لي برودوي كاع بعدوهم فوميو تكون حاجه مليحه ميم سي غاليه مي مليحه وتبروتيجي البيبي خاطر البيبي يطيب بالخف. انا في بنتي ما كنتش نعرف غايه كنت ندير لها دو طون طون دي لانجيت ايا كيما حنا نقولوا لانجيت فيه ريحه شابه وكاع ايا وكاين ميم لي لانجيت اللي ما فيهمش الريحه اي انت تقولي هكا غادي تنقي غادي تعيفي وكاع بوغ لا بروميير فوا. المهم انا يا بنتي كي كنت نيتيليزي لها مسكينه طابت ديتها للطبيبيتو ايا قال لي الطبيب قال لي فوالا ما عليك غير باللينيمون صافي هذا. ولا ماجوريتي تاع لينيمون تجيب الويل دوليف كاين دي مارك ماشي غاليين وكاين دي مارك غاليين وكل وحده وعلى حساب طاقتها. صافي هادو القطن هذا يجي كاري كيما لي ديسك اللي نمسحوا بهم ماكياج غون مي هذا كاري ايا ونمسحوا به لو سياج تاع البيبي. دخل هنا ولدي وانت تدخل لهنا. دروك غادي نقزوا القش. قش راه عندي بزاف هما بروحهم يقول لك جيب بزاف تاع قش مانيش عارفه من نبدا. غادي نحط هنا ونوريكم. نبدا لكم بهذه تيتي. انا اوبليغاتوار بناتي ندير لهم لي تيتي اوبليغاتوار
خاطر بنتي ما كانتش كاع تسكت لي معاها جي غاليري والحمد لله كيما قال لك بيريود وفاتت وكبرت فوالا. المهم هاد لي تيتين لا مارك مخيره هنا في فرنسا مام اون مارك مليحه بزاف زعما ما ديروها وما تندموش عليها سوا في لي بيبرون سوا في لي تيتين وكيما هنا كاتبين واقيلا نورمالمون اكسبتي بار 94% دي بيبي. اي انا هادي بنتي كي نهار الاول شريت لها تيتين غير نورمال واحد انتر مارشي. ايا كي درتها لها مولات تشدها. ايا حتى قالوا لي ديتها معايا للسبيطار. ايا قالوا لي لا قالوا لي اون فو بروبوز مدام زعما سموه لي هاد لي تيتين هاد لا مارك قالوا لي خاطر علاه يجي كيما لو سان تاع كيما السان تاع لا مامون زعما شويه هكا كيما حنا نقولوا ماشي كيما هذوك الفورمات تاعها جايه شويه هكا بيزار. المهم جايه فورمات تاعها كيما هكا. ايا والبيبي يشدها عادي ما تعلقوش على هضرتي انا نهضر كيما هكا. ايا هذه هي انا نعطيكم نصائح شيرات واللي راهي زعما بالحمل وكاع وراهي باغي تفوت على كيما حنا نقولوا هذه تتعلم على حنا تاني تعلمنا ما فيها والو وانا لا غلط ولا صحوا لي شيرات ما فيها والو زعما. المهم هذه هادو لي تيتين في لا فارماسي يديروا 6.90 ولا 6.99 وحده صاحبتي تاني شراتهم وانا شريتهم واحد المغازان راه داير دي ستوكاج خلصتهم 2.49 ديجا هما دايرينهم 4.90 في المغازان وديتهم 2.49 هكا كيما هكا ولا 54 المهم كيما هكا ولا 45 المهم هكا و سي با شير باطا. انا قلت ان شاء الله وخلوا لي شي لي كومونتير باش نعرف راهي تبان بلي الفيديو غادي نقسمها على زوج صوالحي وصوالح بنتي باسكو غادي يجي بزاف طويل ولا سينو ندير لكم غير صوالح البيبي واللي بغات تاني ندير لها صوالحي نوري لها صوالحي بورطون ماشي غران شوز زعما. المهم ندير لكم غير صوالح البيبي خير. انا قلت ان شاء الله كي نزيدها لو برومي جور بغيت نلبس لها هذه عجبتني جايه قطن من حاميه. هذا تاني شريته اونصوم من اوركسترا. هذا لو بودي في هاد لو بوني يهبلوا كنت وجدت لها دي غون درتهم هنا وقولوا لي الا كاش حاجه ولا زعما الا كاش حاجه زعما ناقصه ولا قولوا لي زعما قولوا لي نتعلم منكم. اي راني نقول نزيد لها دي شوسيت مي هذا قطن زعما ما سا غيان دي شوسيت ما فهمتش علاه يقولوا لنا جيبوا دي شوسيت وسا غيان قطن حامي وانتوما قولوا لي شيرات مانيش عارفه. انا بنتي ولدتها الاولى في الصيف لو ضربه كاني بيردو مانيش عارفه. انا راني نقول كيما هاك وانتوما كتبوا لي في لي كومونتير اللي والده في المشتى تنصحني في سبيل الله. شريت لها هاد سربيته جايه سامبل شريتها من اكسيون شي غاليه 3.29 وقيلا 3.29 الوغ شغل راني موجده شويه من تحت على ديك شو مستفين. هذا تاني هاد لونسومبل شريته من اوركسترا جيبيه بالبافيت لو بودي نو لو بودي ماشي معاه جو سي بلي معاه ان تروك مانيش عاقله. وشيرات انا في لي طاي كبرت صرات لي غلطه في بنتي ما نعاودهاش. في بنتي درت صوالح صغيرين دارتها كبرت عليهم غاضوني بغيت نبكي. المهم هذا لو بودي وبيان سور ما ننساش البوني تو دارتهم من اكوتي. وكي نبغي ندير شاريه كيما هاك لي بوني كيما هاك زوج وهاك مانيش عاقله كي دايرين شريتهم كي داير لي ما بيل مير جابتهم لي جات هاد الخطره جابت لي ما بيل مير ثاني ربي يخليها لي جابت لي شعال من حاجه صافي هادي. وثاني هادو واحد اخرين دي غون قلعت منهم بايدين وخليت هادو تاني نخليهم من ابار. الوغ شريت هذا
هنا هذا جابته لي ما بيل-مير. هذا تشوفوا باش ما نغلطش. هذا جابته لي بنت حماتي، جات هاد الخطره هي جابته لي، نقولها كوكو سعديه موت عليك. تشوفوا نمسح يدي اللي عليهم وسخات. هذا زي هبل، درت له بودي. هنا يقول لك جيبي 6 7 تاع لي تونو في السبيطار، وانايا جو بريفير غير لي بيجاما هكا لو بيبي يحس روحه اليز، والقطن يجي طريتو يساعده. الوغ هذا شريته من جيمو يا لونطون، دايرين واقيلا تشري الاول وزوج موان 50. انا شتي موان 50 سور لو دوزيام. هيا ديت هذا درت له هذا تاني جابته لي ما بيل-مير. فوالا بون شيرات باش متبقاوش نقول لكم من دروك، باش ما تبقاوش تقولوا لي ريم غسلي القش تاع البيبي وغسلي، ما غاديش تخافوا على بناتي اكثر مني. مي انايا في بنتي الاولى ما غسلت وما صرا والو، الوغ ان شاء الله تاني هاد الخطره ما نغسلش وما يصرا والو. شيرات انا جوست راني بارطاجي معكم باسكو طلبتو مني نوريكم. فوالا هذه هي شيرات. الوغ هذا اللي شريته مع هذا الزاوج. شوفوا كي شباب، انا قشيني عيانه باش نغسله. درت مع هذا لو بلو هكا مي فيه هادو شويه هكا من هكا تاع بلو، فيه نقاطي بلو كاع، يا درت شويه تاع لو بلو. فوالا شحال رانا هنايا؟ 1 2 3 4. هذا تاني من جيمو، هذا الخامس. درت مع هاد لو بودي. الوغ نعطيكم نصيحه شيرات، سا ساريان تشيلو نيسونس، سا ساريان باسكو كل غريان وشحال يزيد في الوزن. انا شريت نيسونس في بنتي الاولى صوفيت ما في. علاه؟ شريت بزاف نيسونس، بنتي زادت قليله. الوغ كاين لي ولادهم ما شاء الله يزيدوا فوق 3 كيلو، انا بنتي زادت قل من 3 كيلو، 2 كيلو 700 هكا. دخلت في النيسونس ضربت 15 يوم اي صاير من تما ما ولاوش يجوها. الوغ نعطيكم نصيحه في سبيل الله، ما تشروش النيسونس 1 موا 3 موا. انا راني شاريه 1 موا 3 موا. هذا الله اعلم جابته لي ما بيل-مير، والله ماني عاقله خاطر هذا المغازين ما نعرفش كاع. وهذا جابته لي ما بيل-مير تاني. هذا شيته من اوركسترا. هذا الوغ شريت، نزيد نوريكم شحال رانا هنايا. 1 2 3 4 5 6. هنا راني في 6 تونو، 6 تاع لي تونو. الوغ نورمالمون هنا نحبس، بصح انا هكا ونخاف نقول فوميو نزيد خير ملي نقص. سبيطار حنا نقعدو فيه بزاف 5 ايام 6. و الوغ فوالا اللي قنوجد نزيد اون سي جامي. الغريان يتقيا، الغريان تصرالها كاش حاجه ولا اون سي جامي. الوغ شريت هذه عجبتني وكنت نسيتها في الاخر في لاغموار. سروالها ومع لو او غادي نديها زياده اون سي جامي مع لو او. وراني باغيه نزيد كلكو بودي خاطر مش عندي بزاف. راهم عندي تاع بنتي مي كانت صغيره، درت لو تري جبت لها قشها
كاع اللي كتلبسها بنتي غسلته تعاود تلبسها اختها كيما نديرو روسيكلاج. بصح توجور نبغوا حاجه جديده للبيبي جديد بيان سور، ما غاديش نلبس لها كلشي قديم. نشري لبنتي جديد، والحاجه اللي تقعد شابه نتاع اختها راهي تلبسها ضيعه ماشي مليحه. شريت هذا من كيابي، هذا ماشي غالي كاع، شريته 4 اورو. حقلي خلعت في البري جبت زوج واقيلا. شريت هذا وشريت هذا من كيابي. شريتو لي طاحت عينها على هاد الفيديو تاع اليوم. نقولها روحي يا بنتي الله يعمر حجرك ان شاء الله ويفرحك، باسكو احساس تاع امومه، ما نقدرش نعبرها لكم. نعيا نهضر وما نقدرش نعبرها زعما لا فيغيتي. الوغ شوفوا شيرات كنت دايره الساعه لايف مع وحدين نهضر معاهم صحاباتيتو، قالوا لي لي سولد راهم دايرين في اشي ميتو. انا كنت في اشي بقيت غير خرده، ما عجبني والو في اشي. كاع الربوج يقيسوه يديروا به السولد وش حاجه شابه اللي تقعد. المهم انا كي رحت عجبتني هذه، ما كانتش سولدي، عجبتني شابه بزاف تهبل. هذه درت لها بودي تهبل. عندكم كي شابه كي شغل بودي فيه كي كولوس عيل هكا كي صغيوال هذا، وفيه بوني تاعه ميكي عندكم كي شباب. الوغ هذا البوني نقدر نوتيليزيه مع هذه، شوفوا باسكو سي لا ميم كولور. نقدر نوتيليزيه زعما هنا نوتيليزيه مع هذه، اما نقدروا مع واحد ماشي هذا ماشي قران يدير نيشان الحاجه. المهم ما نطول الفيديو غادي نخليهم بعد نحلها. ويقول لك جيبوا دي جيلي ولا باش تلبسوهم لونفون. هذا تاع بنتي مي كانت صغيره بيبي، غسلته بعدا راني مطلعاته كي بغيت ندير لكم طلعته باش نوريه لكم. هذا تاع بنوتي مي كانت صغيره ما شاء الله كبرت ولات لي مرا. الله يحفظها ان شاء الله، يحفظ كاع وليداتكم ويحفظنا ان شاء الله من العين والحسد سورتو. قلت نقارديه البنتي الزوجه تاني. وعندي دوطخو تروك مانيش لاقيتهم، بغيت نلبس لها نيسونس كي تاع اختها اللي كنت ملبساتها في اختها بالحريره، ما لقيتها سي با غاف. نلبس لها هذا عجبني جاي اون فلور ولا مش عارف كيما هكا. مهم شباب من الداخل مقطن قطن يشرب العرق. او تاني تقاشير لي شوسيت خاصني نزيد مانيش شاريه بزاف. وهادو تاني ديغون واحد اخرين، هادو جابتهم مع بالمير وهادو تاني جابتهم مع بالمير. هذه هي فاليزه تاع الغريان. مي انني نقول ان شاء الله نشري اون تروس باش ندير فيها غير لا تونو دو نيسونس كيما حنا نقولوا، ندير فيها باسكو ان شاء الله كي ندخل للسبيطار ندخل ديريكت كيما حنا نقولوا بغيت نولد ندخل ديريكتومون لا سال داكوشمون. وما غاديش يحلوا فاليزه كاع ينغبنوا. الوغ فو ميو زعما تجيبوا اون تروس ولا تجيبوا ان تروك هكا صغير ولا دخلوا فيه غير لا تونو دو نيسونس هكا تسهلوا على لي ساج فام تاني في السبيطار وكاع. ديروا غير لا تونو تاع الغريان كي غادي يزيد لداخل وش يلبس معاه هيتو، خاطر هما الغريان يلبسوا له ديريكت تما وكاع. هذه هي شيرات. وريت لكم كاع شريت البنوتي في الصاك تاع السبيطار. هذا هو. ومازال خاصني اطاش تيتين، خاصني بلان تروك زعما بون ترمومتر تاني خاصني نشري واحد اخر. بون عندي ما غاديش نوتيليزي كل واحد وحدها، عندي تاع بنتي مي ما غاديش نوتيليزي لاختها تاني. الوغ خاصني ترمومتر وخاصني اطاش تيتين بي سي تو. نزيد شويه تاع لي بودي هذا ما كان. الوغ هذه هي. ما غاديش نزيد نطول الفيديو تاع اليوم باسكو ديجا راني نهضر راني 15 مينوت بزاف. ما نجي ندير المونتاج ايتو راهي في 25 مينوت غادي تكرهوا. هذه هي شيرات. الوغ اللي بغات باش نزيد نوري لها شراني دايره في فاليستي انا تخلي لي دي كومونتير وان شاء الله نحاول ندير لكم الفيديو في اقرب وقت. ونقول لكم ميرسي على لي 23 كا
فرحت والله جو ماطوندي با. قعدت دخلت قعدت نشوف، قلت ما شاء الله، ما راكو عائلتي تاني زوجه، والعائله تاعي راها غير تكبر وتكبر وتكبر، ان شاء الله يقعدوا فيها غير الحباب. شيلات انا ما نبغيش، ما نعرفوا باللي وحده عندها قناه، نعرفوا باللي فيها تعاليق سلبيه يتو، ما كاين تعاليق اللي كيما حنا نقولوا فيها نصيحه، ما تضروش الناس بهضرتكم. تدو غير اثم باطل، زعما كي تدخلوا تعايروني ولا ما عجبتكمش خواتاتي خرجوا عادي جدا، والله ما نزعف من خواتاتي وسمح بيناتنا اللي غلطت معاها في كاش حاجه نقولها سمحي لي. نبغي تخرج كلمه السماح تخرج من عندي ندي اجر. وش نزيد نقول لكم، هذه هي شيرات، الله يفرحكم ان شاء الله. ونقول لكم ان شاء الله ادعوا لي ربي يجيب لي وقفه سهله، والله يرزق كل محروم ان شاء الله. وان شاء الله تاني راني على ابواب ولاده، ما تحسش ربي يستجب من عندي باذنه، علاش لا، رانا كاع مسلمين وما كاش الواحد اللي معصوم من الخطيئه، كاع رانا نغلطوا. ربي ان شاء الله يغفر لنا ويغفر كاع المسلمين. نقول لكم شيرات، نقول لكم شكرا على الدعم، والله فرحتوني. نشوف كاع التعاليق تاعكم حتى السلبيه، نشوف كاع التعاليق تاعكم، نقراه واحد بواحد التعليق. الوغ اللي تلقى روحها زعما كيما حنا نقولوا مبلوكيا ولا ساساغيان الاخر، خاطر علاه وليت نبلوكي باش ما نسمعش كلام يضرني وما نضرش الناس بهضرتي، خاطر كل واحد يبريزونتي تربيته وكل واحد يقول شرب باه والديه، ما نبغي نخسر مع حتى وحده. شو ولا بنتي شوكولا هي كولي بنتي شوكولا، ما نبغي نخسر مع حتى وحده دايرتكم عائلتي الثانيه، ربي راه شاهد. اللي نعرفه نبغيه نبارطاجيه معاكم، اللي تعلمته نبغي ننصح به شيرات واحد اخرين، ما جاياش انانيه نخلي غير ليا، نوريكم كاع. هضرت بزاف ونعرف باللي غادي يجوني واحد اخرين تعاليق يقولوا لي كي هضرتي بزاف. المهم تهلاو في رواحكم حبوباتي، موت عليكم، باي باي.